الزول في اللوان القبايل عندها مثلا كانت تشجع ان ميساج دورجونس ا توت لا كابيلي سلاجل انا راه روح باش كي ندخمن دي زورغانيزاسيون هاد اورغانيزين باش ادخمن دي بيبليوتيك au sein de toute la Kabylie, au sein de tous les villages de la Kabylie. ادخمن لي بيبليوتيك وادسيين ادخمن دي كافي ليتيرير هاد معاون بيغالا السن سيلفو ادخمن ان تيليتون ادبزرن اد كوتيزين on est prêt à cotiser sur ces choses. زرا بلي القبايل هاد قبل الشغلاكي وداويني مسناون دي كري مسناون هاد روحن هادي كافي ليتيراني اسفهم من الغشي اما باغ اكزومبل هاد ناوي كمال داوود هاد نرنو باغ اكزومبل عمر مزداد سلم زينيا هاد نرنو باغ اكزومبل نادية كوداش ناصرة بروس هاد نرنو باغ اكزومبل لوم دو سيونس مجيد بوتمور اشتاقو كي لاقا نخمس القبايل اثنا خمس الى كابيلي الحاجة العالية ولا القرآن يدد اطلب العلم ولو في الصين باش نصوفي منا لونيورونس لكن سينا كاتب ياسين كون لونيورونس دوفيان لا نورم لا فيريتي كونتا دوفيان بيشي القبايل اللي قد ساجل ميمانونا في الشغل كي سيتي اناليز بيرسونيل يخمم وحدي كان الى نانون je vais faire un appel même au président des APC de nous tendre la main, de nous aider mais il est financièrement et كلش هاك لي كوميتي دو فيلاج يجلس دافوس باش الراونا اتفغني الجهل اتفغني لونيورونس خاصك هذا كابيلي شي راس انتيليجونت معنا نشاكوك سي بور كونتري سي بور فير باراج او فون دو ليست qui s'abat sur la Kabylie et qui s'abat sur toute l'Algérie. Le vent de l'Est, le vent de l'Est qui s'abat sur toute l'Algérie. أي غادي الحال ربي فغادي يثمرتنا القبايل أي الجزائريين إلا قد تزرم ذا شو كاين ينفعن حاشا لا سيونس حاشا لا سيونس أنا كون ينفعن أي نظنك ولا شا كون ينفعن ان سيونتيفيك كاين شي مهنا وزايد إناس نكوني لا سوسيتي الجيريان كامله كاكيتيا إناس نكوني نسكويذن يومنن ان شاء الله الله غالب انو من ربي معنا إناس نكوني سكويذن يومنن ان شاء الله الله غالب خاصو السن ذي بركانن فورقتها تتقلب ورنتخالط ويدي سنن ورنحمل غد السنن المن كان وشانن انا زلنتي نقلب يميرني سي تروطار مثلنا فغادي ثمورتنا غداوي غاسفلو سلونكليو باش نصوفيو كواضو ياكي اظن الصرصار لكن شينا مكتوب من الخيال بدغي الصرصار لا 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 الدواء مثلنا ما اسفلو سلونكليو التزويره غيثمورتنا كامل by the word of God ضربي ذا مزوارو and by the word of humanité au nom de l'humanité, by the word of peace au nom de la paix, by the word of civilized country, les pays civilisés, help us to save our country from the fundamentalism. Nous, on n'est pas contre le vrai islam. À outrance en Algérie, la Kabylie, by the word of God, and by the word of peace, au nom de la paix, and by the word of humanity, au nom de l'humanité, by the word of civilized country, and by the word of United Nations, help us to save our Kabylie from the fundamentalism. From the fundamentalism and Arabization أو ترانسون كابيلية أما كذا الدرويشين درويش ثمورتنا غير قد فاق الشركة إلا قد نفاق داخل الشركة ذاكية الراونا غد فغند العلماء أثقبايلي ثم تشيض الهذور سي با دي لونجاج أزيك ماكيني ولاك تحفظ ثقبايلي أيا غيول ما تسقط أثقبايلي تبنى في تيزج أفلونا توتي أفترقزا إيه القبايل شغل كي وندني غير قاس داكلم أنا معاون بايجر أنا
انصار توا اراونا كن يلاق اثن صغارين لا سيونس اثن نسفهم ما هذا كون ربي ما هذا كون ربي لقى نخمس الشغل هاكي اعطيكم الصحة ما يتسمح سم نحمل ثمورتنا معني لقد نفاق سنان إيه اعطيكم الصحة ما يتسمح سم في ليمان بون كوراج.